وين رايح؟ شنو كنت نحوس عليك انا؟ واش تحوس؟ هاك سيدي بعثوك جدي هذا. واش يحل vidéothèque لا يبعث لي سيدي انا. شوف شوف. التصويره تاعي. ايه انتوما كنتوا تقطعوا فيه صباح تمشروا فيه جدي. كيف يعني راح دار لنا سيدي دار الهضرة هنا وتا؟ هذا la réponse ديالو، ال post تاع جدي هذا كنتوا تقطعوا فيه وهذا la réponse تاعو. سما دوك قلبها لنا حرب médiatique، بصح علاه غير انا اللي هضرت هم كل هضروا. انا قال لي بعت، انا بعت لكم نجيب لكم. والله ندير له فيلم خلع ماهيش راح تفرى بيناتنا. تعرفوا غير تهضروا وراه نشوف انا تاني. يما جابك ربي. واش كاين ثاني؟ هاك. حنايا هادو. إيه انتوما كيما كنتوا تمشروا فيه الصباح تقطعوا فيه جدي انايا، وهذا la réponse ديالو، هذا تقطعوا فيه وهذا la réponse تاعو. تسمى ما كنتش معنا انت. جيب لي غير les mauvaises nouvelles، جيب لي غير les mauvaises nouvelles. الخو اما انت عندك المفتاح تاع الباب هذا ما بغاش يحل لي. ولي شوفها. هيا حلي لي، انت تعرفيني خير مني، حلي لي. ماشي هذا، اييه. ماشي هذا اللي داخل، ارجوك انا نسيت تاع الفوق هذا. ماشي هو، ما نسيتش نفتح، بصح porte-clés هذا هو. نسيت المفاتح، يعني عندي الفيلات. كاش وحده في الدار، يكون بابا في الدار. ما عندكش واحد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، راك خارج؟ لا مش خارج، انا هنا في داري، يعني في داري. شكون انت؟ Mais ça va pas، انا غامك هذا الدار نتاعنا. البارح كان دارك، اليوم مانيش دارك. انت شكون؟ عندك راني الحاج الاخضر. اسمع يا سي قزل. واش؟ سقمني روحك، راك في الدار تاع السيد. عندكم الهضرة طلع عند الحاج. صاي؟ اسمع انت نقول انت عنده الهضرة تاع la voix تاع واحد وهراني. يشبه لهم. تدير واحد وهراني انت. من وهران جيت تسكني في الدار نتاع السيد. ايا الحاج الاخضر. يبقى نقول لك حاجة، دوك تقول عن خانه يجي يدير لك عفط. ياك صح يا صح. لو كان ما جيت شوية كان يلا ضربك. اذا ديرونجاوك دابا رمانا. دابا هضر معاه. قلنا دوبرمان وكان ماشي خوف تاع ربي انا ضربك تموتني كاع. اسمع، بابا عطالو الدار، هدر معاك. ما تقولي لي انا الاب نتاعك هذاك نطلع ندير لك رشبي ارفدي لك قفة باني خليه. انت ما ترفدش، انا اللي نرفد. خليه. بوي يا بوي، جينا داخلين للدار صبنا واحد الراجل حلنا الباب قالنا بلي دارو. انا نقول لك دوك داكش ما عندك discussion معايا ديرني direct، ومعنا تجيبني واحد داير قد بوزكار يديرنا كي الطونك يقاريني داخل داري بلا ما تقولني، وحشومه واقف مع المراوه، لو كان ماشي شدتني كنت ندير له coup de tête نديواسيه. يا عندكم الزهر دخلتوا هنا لقيتوا المفتاح، كنت رايح نقاري لكم واحد هنايا يديواسيك واحد ال déwassage عمرك شفتوه في حياتك. يا شوف نقول لك حاجة، ما تمسخرش بيا، فمك مفاتحو تهضر قناة تاع التلفزيون الحاج ودارنا، انت جدك، انت جدك يبنى العمارة هذه، عندك جدك انت، جدك يبني العمارة قبل تشارك في فمك، جدك يبني العمارة انت، ها انت رافدني انا يا السعيدة. انا قلت لك جدي بنى عمارة. واش كنت تهضر من قبيل في التلفزيون وتقول لهم انا تو عمر تكسلوا في رواحكم وحنا رانا والحاج هذا والو، ها؟ تعرف تهضر هضره زايدة كون صح. اسمعني شوفني خاني ندير لك القدار، ديرني القدار، ماشي زعما كي شفت وليدك هنا قاعد تقول لي خلاص شادني ميدي. صافي دير لي القدر دوك نجيب قدره ندير لك في راسك ساهل، ما تبغيش تقول لي القدر القدر، تهضر فيا كمل، هضرت كمل. انا نقولها لك كلام ماشي ملاوح. عندي الدليل، عندي الدليل، انت تهضر. وريني ترى، وريني. درك نوري لك عقلك، شفت انت دوك ندير لك الغشمر نتاعك. بصح تعرف تدقدق لك الراس تاعك non قدام. ça fait partie من الرجولة. انا الرجولة ظهرها في صدرك هذه. وريني. هاي. الرجل. انت كنتي تحلي في فمك من قبيل. لا بوي لا. انا قاعد تقولي لهم بي بي بي، انا حليت له العين هذا، انا خمم عليك، خممت عليك راجلك، أنا نقول راني حاملو على جالك. ما يستاهلوش يا بوي، ما يستاهلوش، قلت لك خليني. والله غير انت بصح ما انا بوي تستاهليش. قلت لك حرية التعبير للمراة هذا ما كان. حرية البعير. اسمع اسمع. ماشي التعبير، حرية البعير، تعرفي البعير؟ بوي علاه. خرج لك علوره في دارك ان شاء الله. شد شد اتفرج اتفرج. قلت لي حلي العيون على كانوا مغلاوق. شوف كاين اللي كان مغلاوق. مغلاوق. بوي وشنو هذا؟ شوف شكون هذا. اعداء. هذو انتوما واش حضرتوا فيا الصباح. يا بوي انا يا عدوتك، يا بوي عندي غير انت في الدنيا. هو ايه؟ ديرني السكات انت، خلينا نديرو disquisition على بالي. يعني تشوفني هذا انا؟ لا لا لا، كمل انا. انا؟ انت سعيد. انا شباب على هذا. صوت وصوره. Non، تراك ديرني ماشي محال يكون هذاك عمر يدير لي مشاكل. انت كل خضراء عمر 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 عمر، وانت سعيد سعيد. انا خطيني. والله غير انت اللي درت ما المشاكل. تقولنيش والله راك صايم، ماشي من اللي راني صايم وحالف، شفتك اسيدي بعيني، انت اللي قلت له عمر ارواح ارواح، وهذه تاعي انا ثاني هاني رديت لكم. خلي ماشي نقول عليك كلام ماشي ملاوح، ماشي محال عمر يدير قمجه نتاعي يدير لي ال double rôle. ندير لك يدير لي اسكت انت يا ضل تقطع في بابا، اسكت. هذه تاعي انا، كي رجعت لكم تروحوا تفرجوها برا، وماذا بيك تدي مرتك وتروحوا الدار هذيك، خلاص راني كريتها. ابوي وين نروح ابوي؟ ما نادي القفه ما تديهاش parce que دراهمي هذا. هيا نوض. سعيد. تكلوا على ربي. خلي. ما كان لا خليل لا والو. شما كان غالبني رمضان. صح. هذاك راك تستعرف. ماشي استعرف، معنى قلت لهم انا خلي الناس ملاوح يكون عمر تبدلني له الدورة، خاطر بدا واحد جاب يقول لي عنده صاحبه عنده واحد la machine قادر انت هكا ديرك ب costume. نروح نروح. يقول لي فوتو هوب لا فوتوشوب لا سي سي يديرني مسخر. اسكت، لسانك كثر. روح دير l'autostop. ابوي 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 عايشك يا ابوي، والله غير غلطنا انا. قولي لي بوي الله يعيشك، ما تقوليش بوي، روحي هذاك الصحفي كنت تهضري معاه، روحي قولي له بوي، قبل كنت تقولي حرية، يروح هو سيدي، انا نخرجوا في حاجة مش مليحة. وين نروحوا؟ روحوا وين تروحوا؟ كنا ندبر القراية نتاعي. خلي ما تسلفليش هذاك DVD نتاعك نشوفو برك pour satisfaire la والله ما curiosité. تدخل للدار، اخرج اخرج روح، ما انا راكم تبانوا قدامي، اخرج. بابا بابا. نقول لك طلق لك وليدك هاي. روحي رفدي قشك، ما تقولي لي والو بنتي، روحي خرجي. شميش والله. يا ربي يا ربي. مزية الثبوت تبهداي اللي صرالكم. واش عيطنا؟ عيطت جيت لكم. نجري سير affaire واسيك سمعت له علينا. لا عليك bien sûr، باش نوريك برك هاك. وشنو هذه؟ شوف انت اللي تعرف ولا تقول. بسم الله، هذه التصويره ديالي سعيد. إيه، سعيد. خو عمر. شوف نسرين. وشنو هذا؟ album photo. حنان. نسرين. واش دورتها افلام شيخ؟ روح اقعدوا لي، ما تقعدوش قدامي، روح. هذا بابا هذا. روح ايه روح باباك، روح منك، روح روح بلاصتك، روح بعد نهضر. ما فهمت والو انا. دوك نفهمك. واش كاين؟ ما فهمت والو هذيك، ما فهمت والو. Non، هذه انا يا خويا la هي؟ famille كاع، وهذا انت. واش معناتها؟ معناتها فيلم هذا normalement. معناتها فيلم، انتم درتوا الفيلم، انا ندير فيلم انا. فيلم؟ ها انتم واش الصباح ماشي انتم جبتوا الصحفي تاع الشروق؟ هو اللي جابو شيخ. إيه، لا، والله هو انت كيف. كيف كيف. ماشي كيف. جبتوا للدار عمر يقطع، سعيد يقطع، ولادي انتم تهضروا تقولوا بينا وماهوش قايم بينا وبابانا لو كان حنا لبابانا وحنا باغيين نخدموا. انا قلت لكم ما تخدموش نهار كامل ولا نجري عقابكم ما خدموا، وليت انا اللي نضر، انا مسكر عليكم الباب، انا مفرمي، انا مزيره، انا حديده. ها انت قلت لهم انا لو كان ماهوش هو راه طالي حياتي، رحت نقول لي pilote، انت تولي pilote انت. ها وانت قلت لهم انا طبيب، قلت لهم انا la naissance تاعي كان طبيب. انتم ما قريتوا والو، انت في الكلاسه جيت 36 والكلاسه تاعكم فيها 35. ها كي منين جيت؟ دائما بوكي، وانت نسيت روحك نهار كامل ولا نجي عقابك ونهرب فيكم او نقز دروج او راح دروج. بصح هو الشيخ واش قال لنا؟ هو قال لنا ماشي تاع صح، شغل فيلم احكي خيال، ماشي تاع صح، هذه خيال. بصح انتم راكم قطعتوا فيا خيال ولا ماشي خيال؟ هو ما ضربكمش على يديكم، جا للدار قال انت وكل هضروا برا وانتم طلعتوه للدار، قلتوا له هاي دار الحاج الاخضر نتفرج فيها في التلفزيون، هاي دار الحاج الاخضر وبابانا مزيرنا وماهوش كل الابوات الاخرين، وحنا عندنا طموحات وعندنا، وهو مزير علينا وغير كلمته اللي مالا واش حبيت كلمتك تفوت ولا واش؟ بصح شيخ انا ماشي قصدي كي جا باش يهضر حاجة ماشي مليحة. لا لا، هو دار الكلمة وانتم واش قلتوا؟ درنا ال DVD كلش بالثبوت، روحوا تفرجوها، وانا هاني درت لكم الضد تاعكم ثم هاني عييت انا ثانيك القناة تاعي وجبت هاني درت لكم انتم رديت لكم. نشوفوها درك. ما تشوفهاش هنا قدامي، روح تفرجها في الشمره وحدك، شوف روحك واش قلت لك، parce que اني قلت لك الاخبارات كل، قلت لكم بلي كي تفرج عندكم 20 minutes من وراء الفيلم كي شفت هذيك الكاسه تاع Mission Impossible، كي تشوف واش تقول لك المهمة تتحرك هذيك الاخرى parce que تبدا المهمة. ما نزيدش نشوفكم خلاص عندي في الدار من اليوم، ما تقولوا لي لا بابا ما تعرفوا العمارة، ما روح انت ال pilote، خي pilote تاعي تقدر تراطرابي، دوك شوف طيارة وجري ولا غنية طيارة طيري بيا وديني البلاد الرومية، تعرف هذيك الغنية تاع بكري الطيارة الصفراء، ما تبكيش وانت روح كاش سبيطارات الدور على روحك نوضوا، خاطش sinon نولي نجيب لكم كاسيطه واحدة اخرى هنايا اب. سلخ اولاده ولا قطع. يا شيخ الله. يديرها يديرها. هو هذا. يديرها. وين انايا وين؟ انايا واش راك دير التلفزيون دي واش؟ بصح انا كي نوضوا جبت نوضوا هاي نوضوا روحوا كملوها ليه نوضوا، مانيش حاب ندير المشاكل خاطر كل مرة نضرب كل مرة. امشي روح روح شو مواسي شوف.